الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيع صدورنا ومولانا محمد صلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المستمعون الكرام اسمعوا كلام الله حول صلاة النبي صلى الله عليه وسلم كما قال الله سبحانه وتعالى في كلام المجيد وفي فرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم على الأصحاب المبشر منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة وعباس والحسن والحسين وأمهما سيدة نساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم افتح لنا أبواب رحمة. اللهم افتح لنا أبواب البركة. اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم افتح لنا أبواب الرزق. اللهم افتح لنا أبواب المغفرة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأغلى وأجل وأجل وأتم وأهم وأكبر. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.